السلام. الله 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 الله، اوجا خويا، اوجا زعيم الدار، السبع الدار، قوليها وعاوديها. هذا هو خويا اللي jamais ينساني و jamais لا ينساني. انا خوك انا؟ يعني خوك انا غير خطيني. لو انا خوك. راك عيانه. واش خير؟ غير الخير، علاش راك تشوف ليا هكا؟ تحشميش؟ ما تفكرتيش خوك؟ قول لي يرحم والديك برك، انت شكون ينساك؟ على بالك نروح للدار وما نلقاكش، على بالك نحس حاجة ناقصه. ندم منك من الحيوط هذو. لا حفظك خويا، يا ربي خليني خويا، يا ربي ما تحرمنيش منك، يا ربي هذا اش عندي في الدنيا، يا ربي عرفتها باللي ما تنسانيش. شي جبت؟ جبت لك. واش جبت لنا يرحم بابك؟ قول لي. جبت لسميره مرتي، جبت لك الزروديه مليحة للعينين، وجبت لك زبيب مليح la mémoire هكذا باش ما تزيديش تنسي التقاشر اللي ما تغسليهمش، وثاني هذا مكان voilà. ما فيا انا ولات الزروديه مليحة للعينين والخرشف للكرعين والزبيب زعما تاع mémoire زعما الهزايمر. ها معليش، حسبي الله ونعم الوكيل، يا ربي يتولاكم ان شاء الله، يا ربي كاع كيفاك. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله.